السلام عليكم. غادي نبداو بليكزارسيس 5. L'exercice 5 ديال les redresseurs. Donc un montage en pont à diode est alimenté par un transformateur de 124 volts. La charge est constituée d'un moteur de force électromotrice E et de résistance R qui est égal 2 ohms. Le courant est parfaitement lissé. IC égale à IC moyen égale à 2 ampères. Donc pour la première question, donnez le schéma du montage, numérotez les diodes. Donc عندنا حنايا le montage en pont à diode تيكون عندنا هو فيه 4 ديال لي ديود 4 ديود. Donc la diode numéro 1, la diode numéro 2 وهنا عاوتاني عندكم 2 ديود. La charge عندنا la charge ديالك في un moteur de force électromotrice E et de résistance R égale à 2 ohms. وتيقول لك le courant est parfaitement lissé, c'est-à-dire lissé يعني continu fixe. وشكون اللي تيدير ليه الليساج؟ تيديروا ليه واحد لانديكتونس L تنسميوها لانديكتونس دو ليساج. انديكتونس دو ليساج لو رول ديالها ان تترجع لو كورون كونتيني. انديكتونس دو ليساج. دونك ضروري نعرفوا هاد لانديكتونس هادي لاحظوها لينا نعرفوها ليش تصلح تتسمى لانديكتونس دو ليساج. سي بور ليسي لو كورون ولا بور روندر لو كورون كونتيني. هنا عندكم واحد لا فورس الكتروموتريس اللي هي اون طونسيون وعندكم اون ريزيستانس بوتيت ار. دونك هنا او وهنايا ار. دونك هنا عندكم ديود numéro 1 par exemple, هذه 2 هذه ديود numéro 3 وهنا عندكم ديود numéro 4. bien sûr l'alimentation ديالنا راه تيقول لك راه alimenté un montage en pont à diode est alimenté par un transformateur. هذا لو ترانسفورماتور مثلا نرسم انا ان ترانسفورماتور عادي. هاد الترانسفورماتور مين تيحول لك من 220 فولت 24 فولت. دونك لا طونسيون دونطري ديالو ديال الترانسفورماتور ديالنا هي 220 فولت ولا سورتي هي 24 فولت. دونك هذه تتمشي عندي لهنا وهذه تجي لهنايا. سي بون. دونك هاد لا طونسيون اللي كاينه هنايا راه هي 24 فولت. وبيان سور سي لا سورتي دان ترانسفورماتور. دونك هاد 24 فولت راه لا فالور افيكاس دان سينيال سينيسويدال. سي كلير. دونك هاد 24 فولت راه هي باغ اكزومبل هاد السينيال بحال هكا سي ان سينيال سينيسويدال. سي كلير لي لا فالور ديالو افيكاس هي 24 فولت. مفهوم. دونك المهم حنا ما تيهمناش ترانسفورماتور دابا، غير بغيت الا كانت حطوه لكم مثلا شي امتحان ولا هذا نعرف شنو معنيتها. سي كلير. دونك هنا عندكم لا طونسيون دونطري ديال الترانسفورماتور هي 220 فولت ولا سورتي هي 24 فولت. وبيان سور هادو سون لي فالور افيكاس ديال اون طونسيون سينيسويدال. سي كلير. دونك هاد دي 1 دي 2 دي 3 دي 4 وها لا شارج ديالي. Donc la tension de sortie نسمينها UC. Donc la tension de sortie ها هي UC. Donc la tension اللي كاينه هنايا سي نسميوها UD1. Le courant اللي دايز في لا ديود نورمالمون سي لو كورون ID1 par exemple في لا ديود numéro 1. Bien sûr هنايا تكون UD4 و لو كورون اللي داخل فيها سي ID4. سي بون. وهنا يكون عندكم واحد لو كورون اللي سميتو I. وهنا لو كورون اللي خارج داخل زعما لا شارج وخارج من البون دو ديود سميتو IC هو اللي تيكون ليسي. وهاد IC راه قلنا تيساوي IC موين يعني راه كونتيني. بالنسبه لا دوزيام كيسيون La deuxième question, donc tracé UC, la sortie du pont est IC de T. Donc un tracé UC, on tracé IC. La tension et le courant في le graphe numéro 1. Le graphe numéro 1 هو هذا.
دونك غادي نبداو بلو كورون هو الاول، حيت معطي غتيقول لك اي سي شحال تتساوي اي سي موين تتساوي 2 امبير. دونك ها هي اي سي موين ديجا راسمينها لك، يعني لو كورون اي سي عاطينو لينا بهذا اللون هذا. دونك ناخذو تقريبا حنا هذاك اللون اللي هو زرق ولا شويه، دونك ناخذوه بالزرق تقريبا. دونك هذا هو لو كورون، هذا هو لو كورون اي سي. سي كلير، هو هذا رسمناه. هذا هما ديجا راه تيقولوا لك راه ليسي، ستادير ليسي ستادير راه اي سي اون فونكسيون دو طون راها كونستانت، ماشي كونستانت كيل كو سوا لو طون، تتساوي اي سي موين تتساوي 2 امبير. بالنسبه لليو سي، بيان سور يو سي الا بغيت نرسمها خاصني نشوف ليطا ديال لي ديود. دونك ليطا ديال لي ديود عندكم من 0 تي سور 2، يعني في هذا الانترفال هذا من 0 تي سور 2. دونك لي ديود اللي تيكونوا باسونت هما دي 1 واللي مقابله معاها هنايا دي 3. دونك دي 1 و دي 3، دونك دي 1 و دي 3 غادي يكونوا هما لي باسونت دي 1 و دي 3. من تي سور 2 لتي غيكون العكس، غتكون عندك دي 2 اي دي 4. دونك غتكون عندنا دي 4 اللي هي هذه، و دي 2 هما لي باسونت والاخرين غادي يكونوا مبلوكين. دونك نحاول نرسم لي مونطاج ديالي في لي دو كا باش نقدروا ناناليزيو نعرفوا اي سي شحال تتساوي. دونك نعاود نرسم المونطاج ديالي فاش تكون عندي تي محصوره ما بين 0 و تي سور 2، يعني في l'alternance بوزيتيف. l'alternance بوزيتيف عندكم السينيال دونطري ديالكم سي سينيال سينوسويدال، هو هذا سي كلير. هذه سي ان سينيال سينوسويدال اللي عنده l'alternance ديالو هذه بوزيتيف وهذه نيجاتيف. حنايا خدينا من 0 تي سور 2، هنا عندكم تي. من 0 تي سور 2 شنو قلنا؟ عندنا l'alternance بوزيتيف، وقلنا ان لا ديود دي 1 و دي 3 هما اللي تيكونوا باسونت اون، و دي 2 و دي 4 غادي يكونوا اوف. سي كلير، يعني الا رسمت لو مونطاج ديالي دونك غتكون عندك لا ديود دي 1 هي هذه راها مسدوده، ولا ديود اللي تحت منها غادا تكون محلوله. ميم شوز هنا غتكون عندك الديود هذه اوفر والاخرى اللي تحت منها بلوكي. راه هذه هنا فين كاينه دي 1 وهنا فين كاينه دي 3، وهذه سي دي 2 لا دي 1 دي 2، هذه هي دي 2 وهذه سي دي 4. سي كلير. دونك المونطاج ديالي غادي يولي بحال هكا. دونك عندك هذه وهذه هنا سي بون. هذه هي 24 فولت، سي ان سينيال سينوسويدال. سي كلير لي لا فالور افيكاس ديالو هي 24 فولت، وعندي لا شارج ديالي هي هذه او بورن ديالها واحد لا طونسيون يو سي. دونك لا شارج ديالي راه عباره عن انديكتونس، فورس الكتروموتريس و ريزيستانس. سي بون. دونك عندكم لانديكتونس و او و ار. دونك هاد يو سي هاد لا طونسيون يو سي انا ما نهتمش دابا بلا شارج، نشوف غير على حساب اش عندي، شكون لي ديود لي باسون شكون لي ديود لي بلوكي، وندير لوا د مايل. عندك هاد دي 2 و دي 4 نعتبرهم بحال ما كاينينش. دونك الا اعتبرتهم بحال ما كاينينش يولي عندك لو مونطاج بحال هكا. سي بون. يولي عندنا مونطاج بحال هذا نعتبرها ما كايناش حيت محلوله. دونك غتولي عندك هذه هي 24 فولت، نسميوها مثلا في لا طونسيون في. دونك كيما قلت لكم لا طونسيون في سي ان سينيال سينوسويدال. هذه 24 فولت راهي لا فالور افيكاس ديالها. دونك هذه هي يو سي. دونك الا درنا لوا د مايل اش تبان لك؟ تولي لك يو سي راه تتساوي في. ها هي. دونك الا خدينا مثلا هاد البوين هذه هي ا
وهاد البوان هادي هي بي، هاد في شحال هي في ا موان في بي، وتتبان لك هاد البوان راه هي هاد البوان هادي اللي كاينه هنايا، هي هادي راه ا، وهاد البوان هادي اللي هنا راه هي بي. دونك يو سي شحال تتساوي؟ حتى هي تساوي في ا موان في بي، يعني يو سي راه تتساوي في. دونك هنا يو سي تتساوي في، مفهوم؟ يو سي ايكالا في، مفهوم؟ دونك نزيدو شنو هي لا طونسيون في دي ان، راه قلنا هي لا طونسيون اللي غتكون او بورن دو دي ان. هنا كانت دي ان سي بون ولات باسونت، دونك هذه هي دي ان. لا طونسيون في دي ان هي هذه. دونك في دي ان شحال تتساوي؟ في دي ان ديما فاش يكون عندك واحد لا ديود باسونت، يعني تتكون كوم ان انتريبتور فيرمي، لا طونسيون او بورن دان انتريبتور فيرمي ديما تتكون ايغال زيرو. دونك في دي ان ايغال زيرو. الا قلت لكم شنو هو لو كورون اي دي ان، يعني هاد لو كورون اللي دايز في اي دي ان راه غتمشيو تتبعوه غتلقاوه هو نفسه لو كورون اي سي اللي هو اي سي موين. دونك عندكم اي دي ان، لو كورون اي دي ان راه تيساوي اي سي، او بالضبط تيساوي اي سي موين، مفهوم؟ دونك بالنسبه ل شنو بقى لينا؟ وي بقى لينا هاد لو كورون هذا، هاد لو كورون اي، هاد لو كورون اي الا تبعنا لو شومان ديالو يبان لك غادي يمشي من هنا ويطلع بحال هكا، ما يهبطش هنا حيت هذا محلول ديجا. دونك غادي يمشي بحال هكا وغادي يدوز على لا شارج ويرجع من هنا، سي بون. دونك هذا هو لو شومان ديالو، هو هذا. دونك قلنا غادي يجي من هنا ويدوز على لا شارج وغادي يرجع لهاد البوان اللي كنا سميناها بي. دونك هادي سميناها ا وهادي بي، سي بون. دونك هاد اي شحال يكون تيساوي؟ هاد اي غادي يكون تيساوي اي سي موين، سي كلير. دونك اي في هاد لو كا تيساوي اي سي موين. دونك اي تيساوي اي دي ان تيساوي اي سي موين. دونك انا خرجت يو سي وخرجت في دي ان، خرجت اي دي ان وخرجت اي. دونك هادشي entre 0 et t sur 2. Donc دابا هندوزو lorsque t entre t2 et t la période. دونك هنا قلنا ان d1 و d3 غادي يكونوا مبلوكين اوف، تنسميوها اوف، و d2 و d4 غادي يكونوا باسونت اون، يعني هادو يكونوا كوم دي زانتيريبتور اوفير وهادوك يوليو كوم دي زانتيريبتور فيرمي. المونتاج ديالنا كيفاش يولي؟ المونتاج ديالنا يولي فحال هكا، عندك دي ان غادي يتبلوكا، دي دو غادي يولي باسونت، بالنسبه لدي 4 غادي يولي باسونت، و دي 3 غادي يتبلوكا. دونك هادي سي دي ان، هادي دي 3، هذا سي دي دي 2 هو هذا، وهذا سي دي 4، سي كلير. دونك لا طونسيون ديالنا في هي هذه، هي هذه في نسميوها، ولا في او ولا هذا دونطري. لا شارج ديالي راه ديجا هي ال مع واحد لا فورس الكتروموتريس او مع واحد لا ريزيستانس ار. دونك هنا ار او ال، وهنا عندكم لا طونسيون دو سورتي يو سي. خاصنا نعرفو دابا يو سي شحال تتساوي، ولو كورون هذا سي اي سي موين، هذا راه ديجا قلنا كونستانت، هذا سي اي دي ان هو هذا، ولا طونسيون يو دي ان ولا في دي ان هي هذه، سي كلير. دونك غنعرف يو سي بعدا شحال تتساوي. دونك الا بغينا نعرفو يو سي شحال تتساوي كما قلنا قبيله، قلنا البوان ا هي هذه والبوان بي مثلا هي هذه. دونك هنا عندكم في شحال تتساوي؟ توجور في ا، في هي في ا موان في بي، سي كلير. دونك في تساوي في ا موان في بي. دابا هاد الا هاني نشوفو فين تكون، هاد الا
غادا دوز من هنا، حيت هنا اللي عندكم هذا فيرمي اما هذا اوفر. دونك الا غادا نشوفوها فين تكون. دونك الا هي هاد البوين هادي تكرا، ولا نديرو غير الواد مايل باش نلقاو يو سي، نديرو غير الواد مايل، سينو نديرو بهاد الطريقه راه حتى هي مزيانه. دونك عندكم بي هي هاد البوين هادي، هي هادي بي. دونك يو سي شحال تتساوي؟ يو سي ديما تشوف فين كاين السهم عند بي، دونك غندير يو سي هي في بي موان في ا اللي هي موان في ا موان في بي. سي كلير؟ دونك هادي سي موان في. دونك يو سي هنا شحال تتساوي؟ تتساوي موان في. وبالنسبه لو كورون اي دي ان شحال تيساوي؟ لو كورون اي دي ان شحال تيساوي؟ هنا اش يبان لكم؟ الانتريبتور ولا دي ان راه كوم ان انتريبتور اوفر. فاش يكون عندكم انتريبتور اوفر اوتوماتيكمون لو كورون اي دي ان غادي يكون ايكال زيرو. مفهوم؟ في دي ان شحال تتساوي؟ في دي ان هي هاد البوتونسييل اللي كاين هنا ناقص هاد البوتونسييل اللي كاين هنا، ولا ديرو الواد مايل ها اللي بغيتو. دونك نديرو لي بوتونسييل سي ميو. البوتونسييل اللي كاين هنا شنو هو الا. دونك هاد البوين هادي هي الا. البوتونسييل اللي كاين هنا هو بي. دونك قلنا هاد البوين هي بي. دونك في دي ان شنو هي؟ ديما فين كاين السهم ديال في دي ان كاين عند الا. دونك في دي ان راه هي في ا موان في بي. دونك هي في دي ان شحال تتساوي؟ تتساوي في. سي بون. شنو بقات ليا؟ بقات ليا هاد لو كورون اي شحال تيساوي؟ دونك هاد لو كورون اي غادي يجي هنا يلقى قدامو هاد النو هادي هي الا. واش غادي يدوز من هنا ولا يدوز من التحت؟ بيان سور غادي يدوز من التحت، حيت من هنا الانتريبتور اوفر ما يقدرش يدوز من هنا. دونك هاد لو كورون اي غادي يدوز من التحت، ولا داز من التحت غادي يكون لو سونس ديالو هو هذا هو اي. و اي سي موين داخله من هنا، و اي غاديه من هنايا. دونك اي شحال تيساوي؟ اي تيساوي موان اي سي موين. دونك موان اي سي موين. دونك حنا لقينا ان يو سي تتساوي في. هادشي اونتر 0 و تي سور 2. لقينا يو سي تتساوي في. لقينا ان في دي ان تتساوي 0، اي دي ان تتساوي اي سي موين، و اي تتساوي اي سي موين. وبالنسبه لتي اونتر تي سور 2 و تي شحال لقينا يو سي لقيناها هي موان في. اي دي ان لقيناها تتساوي 0، و في دي ان لقيناها تتساوي في، و اي تتساوي موان اي سي موين. دونك هادشي نمشي نرسمو هنايا. دونك قلنا اي سي راه هي هادي كونستانت تتساوي اي سي موين. شو طالبين منا من بعد؟ نرسمو يو سي. دونك قلنا يو سي ما بين 0 و تي سور 2. الا رجعنا غادي نلقاوها تتساوي لا طونسيون دونطري. لا طونسيون دونطري ديالي سي ان سينيال سينسويدال اللي هو هذا، سي ان سينيال سينسويدال. هاد سينيال سينسويدال تيكون بوزيتيف هنا وتيكون نيجاتيف هنا. بحال هنا لا سميناها في تكون هنا في سوبيريور ا 0، وهنا في راه انفيريور ا 0. هنا اش قلنا ان اونتر 0 و تي سور 2 شحال لقينا يو سي تتساوي في، هي لونطري تساوي في. لقينا ان اي دي 1 تتساوي اي سي موين، ولقينا ان في دي 1 تتساوي 0، ولقينا ان لو كورون اي تساوي اي سي موين. مفهوم؟ هادشي غادي نرسمو هنايا دابا ما بين 0 و تي سور 2. طالبين منكم يو سي شحال تتساوي في، و في هنا هي هادي. دونك الا بغيت نرسمها الفوق هي هادي، سي سينيال سينسويدال، هادي هي في. ودابا الا خدينا اونتر تي سور 2 و تي شحال قلنا يو سي راها تتساوي موان في، ولقينا ان اي دي 1 تتساوي 0، و في دي 1 تتساوي في، اي لو كورون اي لقينا تساوي موان اي سي موين. دونك يو سي شحال قلنا تساوي موان في. دونك في راه هي هادي كيفاش دايره نيجاتيف، الموان ديالها غادي يولي
بوزيتيف، هي النيت غير غادا ترجع بوزيتيف. دونك من تي سور دو لتي شحال تتساوي اي سي؟ تتساوي موان في، يعني غادا تولي بوزيتيف. دونك لا سورتي ديالنا تتبان لينا راها دوبل التيرنونس، تتسمى دوبل التيرنونس، يعني هذا التيرنونس وها الالتيرنونس الثاني بوندون واحد لا بيريود تي عندكم جوج ديال لي زالتيرنونس وتيوليو هذوك لي زالتيرنونس بوزيتيف، يعني مبقاش لا بارتي نيجاتيف كما كان لونطري ديالنا. لونطري سي ان سينيال التيرناتيف، وهنا لا سورتي سي ان سينيال غادي يولي كونتيني، يعني ما عندوش الالتيرنونس نيجاتيف. هاد الالتيرنونس اللي تحتانيه ما بقاش، راه تحولات ولات الفوق. مفهوم؟ دونك من بعد لا كيسيون 3 قال كالكولي اي سي مويان اي او. دونك هاد لا كيسيون خليوها هي الاخرى باش نطراسيو بلا ما نمسحو هادشي، نطراسيو بعدا. طراسي لي غراف اي دي 1 و او دي 1. سي كلير؟ اي لو كورون اي دي 1 من 0 تي سور 2 شحال لقينا اي دي 1 تتساوي اي سي مويان، و اي سي مويان كيفاش دايره؟ كونستانت. دونك ها هي طالبين منك ترسم هنا اي دي 1 و او دي 1. نبداو باي دي 1. اي دي 1 قلنا من 0 تي سور 2، يعني من هاد في هاد الانترفال هذا من 0 تي سور 2 شحال تتساوي؟ تتساوي اي سي مويان، و اي سي مويان هي هادي كونستانت. دونك غادي نرسمها. اي دي 1 قلنا من 0 تي سور 2 تتساوي اي سي مويان. سي بون. ومن تي سور 2 لتي شحال تتساوي اي دي 1؟ تتساوي صفر. ها هي تساوي صفر. هذه هي تي سور 2 وهذه هي تي، يعني من تي سور 2 لتي شحال تتساوي صفر. ها هي صفر. صافي انطلاقا من لا بيريود تي تيبدا يتعاود نفس السينيال، يولي يتعاود لك نفس السينيال. دونك من بعد اش قالك؟ قالك او دي 1. او دي 1 ولا حنا سميناها في دي 1، لا طونسيون في دي 1، يعني لا طونسيون او بورن دو لا ديود دي 1 هي هذه. دونك هاد او دي 1 هذه الا بغيت نرسمها غنجي عاوتاني نشوف من 0 تي سور 2 شحال لقينا في دي 1 ولا او دي 1 تتساوي صفر. دونك نرسموها بالحمر. شحال تتساوي؟ تتساوي صفر. ها هي صفر. من بعد شحال تتساوي في دي 1؟ في دي 1 تتساوي في، و في كيفاش دايره؟ ها هي في راه هي هذه نيجاتيف في هذه الحاله. من تي سور 2 لتي تتساوي في. دونك هذه هي او دي 1 من 0 تي سور 2 تتساوي صفر. من تي سور 2 لتي تتساوي في، و في راه اصلا نيجاتيف هنا هي هذه. من بعد يطلبوا منك ترسم لو كورون اي، تراسي لو غراف I de T, courant d'alimentation du pont. Graphe 3, calcule la valeur efficace IC de ce courant. المهم حنا نرسموه بعدا I de T. دونك I de T راه هو هاد I اللي عندنا هنايا هو I. دونك من 0 ل T sur 2 شحال تيساوي؟ تيساوي IC موين. ها هو من 0 لهنا تيساوي IC موين. من T sur 2 ل T شحال تيساوي؟ تيساوي موان IC موين. ها هي موان اي سي موين و تيبدا يتعاود. سي بون. اي سي موين موان اي سي موين. مفهوم؟ هذا هو لو كورون اي. سي بون. دونك دابا ندوزو لا كيسيون 3. كالكولي يو سي موين اي او. كالكولي يو سي موين اي او. او هو هذا، و يو سي راه هي هادي. يو سي موين راه ديجا كاينه في الكور. دونك نمسحو بعدا هادشي. دونك بالنسبه ل سي موين الى رجعتو للكور بالنسبه لهاد دوبل التيرنونس غادي نتلقاوها تتساوي جوج فوا في فوا لا راسين دو 2 سور بي. دونك هي جوج فوا في سي لا فالور افيكاس ديال لونطري، ولا فالور افيكاس ديال لونطري تتساوي 24 فولت. دونك غادي نضربوها في 24 ونضربوها في لا راسين دو 2 ونقسموها على بي ونحسبوا شحال تعطيني. هذه سي يو سي موين. دونك نحسبوها شحال تعطيني. دونك تساوي 21.6. 21.6
6 وبيان سور ما ننساش لي زونيتي مهمين فولت. دونك فولت من بعد طالبين منكم او. دونك هاد او كيفاش ندير نحسبها؟ غادي نديرو يو سي. يو سي شحال تتساوي؟ هي هاد لا طونسيون يو ال زائد هاد لا طونسيون او زائد لا طونسيون لي او بورون دو ار اللي هي ار فوا اي سي موين. سي كلار. دونك غادي ندير يو سي تتساوي يو ال زائد او زائد ار فوا اي سي. دونك الا شدينا هادي درنا ليها لا فالور موين، حتى هادي ندير ليها لا فالور موين، هادي ندير ليها لا فالور موين، وهادي حتى هي ندير ليها لا فالور موين. دونك شحال تتساوي؟ تتساوي لا فالور موين ديال يو ال او بورون دو لانديكتونس تتساوي 0. عقلوا عليها هادي بقاو تحطوها ايكالا 0 بلس او سي اون كونستانس. دونك لا فالور موين دون كونستانت هي هذيك لا كونستانت نيت او بلس ار سي اون كونستانت نقدر نخرجها من لا فالور موين. داك ار لا فالور موين دو اي سي موين راه عطيناها لكم كوم دوني تتساوي اي سي موين. دونك من هنا غادي نخرج او ديالي. دونك او بلس ار فوا اي سي موين تتساوي يو سي موين. يو سي موين ها هي حسبتها هنا ديجا تتساوي 21.6. دونك من هنا غادي نخرج او ديالي. دونك نخرجوا او تتساوي هاد يو سي موين. دونك نقدر نحطها هي يو سي موين ولا تديروا ليها بحال هكا. دونك هي يو سي موين ناقص بوتيت ار فوا اي سي موين، ونديروا لابليكاسيون نيميريك ديالنا هي 21.6 ناقص ار راها دوني. دونك طلعوا الفوق تشوفوا ار شحال تتساوي. ار تتساوي 2 اوم. دونك ها هي ار تتساوي 2 اوم ها هي. دونك ونحسبوا اي سي موين راه تتساوي 2 حتى هي. دونك كتولي عندك 21.6 ناقص 4 ار في اي سي يعني 2 في 2 راه تتساوي 17.6. دونك كتعطينا 17.6. وبيان سور او راه اون فورس الكتروموتريس ولا هي راها اون طونسيون. دونك او تساوي 17.6 فولت. تراسي لو غراف اي دو تي هذه درناها وبقات لينا نحسبوا لا فالور افيكاس ديال هاد لو كورون اللي هو اي دو تي. اي دو تي راه هو هذا. دونك لا فالور افيكاس ديالو دونك بويسكو عندكم لا فورم ديالو معروفه. ملي تبغي تحسب لا فالور افيكاس ديال واحد عنده لا فورم معروفه يعني هذا راه باينه تريونغل وهنا عندكم تحت ديالو تريونغل. ديما ملي تبغي تحسب لا فالور افيكاس تشد هذا وترفعو او كاري. دونك نشرح لكم كيفاش. دونك انا عندي لا طونسيون ديالي هي هذه. المهم تتعاود انايا المهم عندي من 0 حتى لا بيريود تي. دونك هذه قلنا سي اي سي موين وهاد اي سي موين راه تتساوي 2. دونك هنا 2 وهنا لتحت راه ناقص 2. بغيت نحسب لا فالور افيكاس توجور لا فالور افيكاس ديال اي عدد. دابا حنا هذه هي اي ديالنا بغيت نحسب ليها لا فالور افيكاس ديالها. اش ندير؟ تندير لا راسين ديال اس كاري سور تي. اس كاري سي لا سورفاس على تي. دونك دابا انا باغا اس كاري. ملي تبغي دير اس كاري تترفع هاد لا كونستانت ديالك او كاري. تخيلوا معايا دابا هادي او كاري. شنو هي 2 او كاري؟ هي 4 تقريبا. نجيني مثلا نعتبروها هي 4 سي كلير. وناقص 2 او كاري حتى هي 4. ناقص 2 او كاري الناقص راه غادي يمشي مع الاو كاري تولي عندكم هاد لا سورفاس. سي كلير. هذه هي لا سورفاس اللي غادي نتحسبوا. هذه راه هي اس كاري هي لا سورفاس اس كاري. المفروض غادي نجيو نعوض هنايا شحال تساوي اس كاري. عندكم هذا مستطيل ياك عنده هاد مثلا الطول ديالو هو تي. ها هي دونك ندير تي فوا كوا فوا هذه شنو هي اي كاري. سي كلير. هي اي سي موين نسميوها اي سي موين كاري سور هنا سور تي وندير لهم راسي. دونك هاد تي غادي تمشي مع تي. شو تبقى لكم؟ اي سي موين او كاري. دونك هي اي سي موين اللي هي 2.
سي كلير جوج بيان سور جوج امبير. دونك هذه هي لا ديرنيير كيسيون. دونك اي تتساوي اي سي موين تتساوي جوج امبير. دونك هذا هو ليكزارسيس ديالنا. هنايا غادي نديرو اي ديالنا لا فالور افيكاس تتساوي هي اي سي موين نيت تتساوي جوج امبير. دونك هنا غنكونو سالينا ليكزارسيس ديالنا. جيسبر بيان تكونوا فهمتوه. و تندوزو ليكزارسيس سويفون.